اهلا البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هذه الوصفه اللي غادي تصيبها اختي. كتصيبها وكتجي لذيذه بزاف. قلت لها ان شاء الله المره الجايه ملي تصيبيها غادي نصورها، وبالفعل راني صورت لكم الطريقه والمقادير كيفاش كتجي بطبقه، يعني كيك بطبقه ديال النيدو. كتجي لذيذه بزاف وكتبرد، يعني كتنفع هكذا من وراء العشاء ولا من وراء الغداء كتحليه. فنخليكم البنات مع المقادير وطريقه التحضير. فبالنسبه للمقادير البنات، هنايا استخدمات هي 3 ديال البيضات، يكونوا متوسطين الحجم ديالهم. الدقيق على حسب الخليط، 3 المعالق كبار ديال سنيده، حيت الطبقه الثانيه غادي تكون حلوه بزاف، فداكشي علاش خاص الجنواز تكون حلاوتها متوسطه. دارت 2 معالق كبار ديال الكاكاو المر، يعني يكون اللون ديالو غامق باش يعطيكم هذيك اللون ديال الكاكاو. سينو تقدروا تضاعفوا الكميه الا كان كاوبيل او شي ماركه اللي اللون ديالها فاتح. ونص كاس ديال الزيت، ودارت خماره ونص او معلقه ونص ممسوحه ديال الخميره. فبالنسبه للخدمه او الطريقه ديال التطراب وهذا، فهي قالت لي خليني نخدم بيديا كيف مولفه، دونك انا خليتها ديرها كيف هي مولفه. تقدروا تخدموا غير كيف قلت لكم، كيف دارت هي بيديها. طلعوا هكذا البيض مع السكر وتكملوا. بغيتوا ديروا الطراب الكهربائي ولا المولينكس، دونك اللي متوفر عندكم. فهاد القضيه كتجي زعما هاد الطريقه كتجي سهله، زعما ما كتطلبش وقت بزاف وما كتطلبش حتى كثره الماء. صافي كيف كتشوفوا راه كتطرب. المكونات، دونك خدمات البيض مع السنيده، وراه ساينده فيها شويه الملحه كيف كتعرفوا راه ضروريه، وزادت نص كاس ديال الزيت. وابخي غادي دير الفورس بشكل تدريجي حتى تحصلوا على القوام ديال الكيك العاديه. دونك خاصو يكون ما ثقيل ما خفيف بزاف. فوالا البنات، هنايا راه خدمات البيض مزيان، ودابا غادي تبدا دير معكم الفورس وتعبر لكم شحال من معلقه. دابا 3، حيت هاد لاباط هادي او هاد الكيك اللي غادي تجي خاصها تكون شويه رقيقه، ما تكونش طالعه بزاف. نحيد الصوت تهضري نتيا بلا صوت في المونتاج. انا ما عرفتش قياس الخماج بالنسبه لي مع 2 معالق. فوالا، فهي بدات كدير الطحين كيف قلت لكم شويه بشويه حتى كتحصلوا على القوام اللي تيكون شويه ثقيل بالنسبه ليها هي. هاد الكميه ديال البيض مع الزيت هزت ليها تقريبا كاس ونص العنبه ديال الطحين كيف كتشوفوا.
صافي هنا بدات كتزيد في الكاكاو. دونك الكاكاو دارت 2 معالق كبار كيف كتشوفوا، عطاوها هذاك اللون الغامق ديال الكيك بالشوكولاط. كيف قلت لكم يمكن لكم تزيدوا من الكميه الا كانت ما عطاكمش داك اللون مارون فونسي. وفي هذا الاثناء البنات راه خاص يكون الفران يعني درتوه كيسخن. صافي هنايا دارت الخميره وراها تتحرك. بزاف البنات كيتشكاو من الكيك كتفص ليهم في الفران، فضروري خاص القوام الكيك يكون على هذا الشكل هذا، يعني ما يكونش خفيف بزاف او يكون الفورس بالتدقيق، يعني ما يكونش ناقص باش ملي تخرجوها ما تفش ليكم. فكي شفتوا البنات الكيكه ديالنا ها هي كملات. خدينا المول، خاص يكون عندكم المول اللي كيتحل من الجناب ضروري البنات. الفران خاصو يكون سخون على 180 درجه. دابا غادي نكبو. يلا امي، خاص تجيكم واحد الطبقه تكون رقيقه ما تكونش منفوخه بزاف باش تلقاو فين ديروا الطبقه الثانيه. فالكيك ديالنا هي خرجناها من الفران كيف كتشوفوا. ما خاصهاش البنات يعني خاصها تجيكم هكذا رقيقه باش تلقاو الطبقه الثانيه باش ما تجيكمش عريضه بزاف. كيف قلت لكم وخاص الفران يبقى شاعل، وخاصكم تخدموا الطبقه الثانيه دغيا وتحطوها فوقها وتدخلوها الفران. يعني الفران ما خاصوش يطفى، خليوه شاعل حيت باقيين غادي تطيبوا الوصفه او تطيبوا الطبقه الثانيه اللي غادي نديرو ديال النيدو. الوغ في الطبقه الثانيه البنات كنحتاجوا ليها 3 ديال اليوغورت طبيعي او دانون مسوس، وكاس ديال سنيده. الكاس السنيده يمكن لكم تنقصوا منه شويه الا كنتو ما كتبغيوش الحلاوه. وكاس ديال العنبه ونص ديال النيدو، يعني هاد الكاس راه عندي انا شويه كبير، يعني بالعباره العنبه كاس ونص. فوالا البنات هيا اختي دارت الطبقه الثانيه غادي تدخلها للفران. قالت لكم تخليوها ربع ساعه، هي راه حشمه ما باغاش تدوي. قالت لكم تخليوها ربع ساعه في الفران على ما تجمد لكم هاد الطبقه الفوقانيه ياك امي. فها هي البنات خرجات دابا من الفران. كيف كتشوفوا هاد الطبقه هذه راها جمدات، هانتوما الطبقه الفوقانيه راها كتجمد. بالنسبه للتزيين فهي هنايا غادي تزين لكم بالاوريو وهاد السيجار ودانيت ديال الشوكولا مع الكراميل. التزيين كيبقى اختياري، يمكن لكم تزوقوا باي حاجه عندكم ياك اميمه، اي حاجه عندكم متوفره كتزوقوا بها. فوالا غادي نخليها تقادها ونوريكم الشكل الاخر كيفاش كتجي. فكيف قلت لكم البنات التزيين كيبقى اختياري، يمكن لكم تزينوا باللي بغيتو. فاختي كان زينات غير بهذاك السيجار والاوريو، انا جيت لها من الفوق ودرت لها الخطوط ديال الكراميل. المهم غناكلوها غير حنا ما ماشي مشكل، التزيين تيبقى اختياري. كنتمنى البنات كنتمنى تجربوها، راه كتجي لذيذه بزاف. كنتمنى تعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. بسلام عليكم.